السلام عليكم خوتي وخواتاتي، مرحبا بكم في فيديو جديد في نهار جديد عند عيد ساكي vlog. شحال هادي ما صورنا لكم، وجينا اليوم ندوي لكم على واحد الموضوع اللي الصراحة فهمتيني انا حاليا فهمتيني يلاه وليت كنكافي معاكم، يلاه وليت كنعرف فهمتيني علاش محطوط هذاك السيد في هذيك البلاصة. تبارك الله هذاك السيد اخوتي الا تحط في ديك البلاصة راه الا خدمتو كيدير، تبارك الله خدمتو كيدير. المهم تحياتي لك اخويا القجع، وتحية لجلاله الملك وكاع الناس اللي سهرانين اخوتي على المغرب باش يزيد يتطور وباش يزيد يتقدم في المجال الرياضي. في المجال الرياضي الحمد لله فهمتيني كاين واحد التطور كبير حتى في المجال، حنا بغينا في هذا المجال الرياضي يكون واحد ويكون فهمتيني اخوتي راه واحد اللعيبات زوينة، يكون في هذا المجال الرياضي يكون واحد التطور ديالو، يكون بزاف ديال البلايص، يكون كلشي كيستافد منه. عرفتي علاش؟ لان دابا حاليا الرياضة راه فاش كتخدم في الرياضة وكتعمق فيها وكتعطي فيها واحد الطابع، راه دابا حاليا 2025 2030 تصور في هاد الخمس سنين ولا هاد الخمس سنين فاش غادي دار كاس افريقيا وفي هاد 10 سنين فاش غادي دار كاس العالم، راه ماشي بالساهل. راه غادي تجي واحد الخدمة، غادي تجي واحد الخدمة، وغادي تجي لجنة ديال الفيفا، وغادي تجيو ديال الكاف بعدا راه غادي يجيو باش يشوفوا الملاعب اللي دابا كيريبو وغادي يتقادوا، فهم معاك. المهم هادشي كامل وحق الله لا حاليا اللي مرتاحين ليه، وهادشي اخوتي العشرة راه خاصنا ما بقاش نقولوا فهمتيني بحال والد الركراكي علاش ما كيجيبش هذا وما كيجيبش هذا، ما كيجيبش الناس ديال البطولة. الناس ديال البطولة وبينوا لعبوا كره تريني وديروا شي حاجة، المدربين ديالهم مابقاوش ديك اللعبة تلعبوا هذوك الشفوطات ماشي كاينين. راه الصراحة راه ولينا كنشوفوا واحد الاجواء اللي حماق، وحق الله اللي حماق. عرفتي علاش؟ كتقول علاش ما كيعيطوش ليهم المدربين؟ كيجي شي مدرب في المنتخب الوطني ما كيعيطش على البطولة، علاش ما كيعيطش؟ علاش هكاك ما كيعيطش على البطولة؟ لا اخويا راه ما كيعيطش البطولة، ما كيعيطش البطولة الا كاين شي خلل في البطولة. تبارك الله كاينين الفرق، كاينين اللعيبة، كاينين اللعابه، كاين واحد المجهود، وكاينين اكاديميات محمد السادس، بزاف ديال الاكاديميات كاينين خدامين، ولكن في البطولة كاينين ثلاثة الفراقي اربعة الفراقي فهمتيني محسوبين براس الاصابع، كيلعبوا كره كيفرجوا الجمهور فهمتيني. حنا بغينا فهمتيني تولي البطولة كاملة من deuxième division هو première division هو deuxième division، نشوفوهم فهمتيني كيلعبوا كره ونسوقوا ليهم فهمتيني. حتى الصحفيين ديالنا بغينا نسوقوا ليهم. داكشي علاش اخوتي تنقول لكم شوني كاينه اخوتي واحد الخدمة، وهذيك الخدمة سبحان الله مديوره. علاش مديوره؟ فهمتيني لواحد الناس معطيه ليهم وخدامين تبارك الله. وهاد الخدمة حنا بغيناها فهمتيني يوليو دابا حاليا يوليو يشوفوا يطلعوا، راه من هنايا ل 10 سنين راه غادي يجي جيل génération جديدة، وغادي يجي واحد جيل جديد. هاد الاكاديميات بغيناهم فهمتيني يطلعوا لنا واحد الفئة اللي فهمتيني نخليونا حنا فهمتيني نصبروا عليهم. بنادم تصبر عليه عام عامين تبان لك كره فهمتيني. البطولة المغربية بغيناها تطور اكثر واكثر فهمتيني، بحال هادشي ديال العصبة ديال الكاف فهمتيني، يوليو ديال البطولات العربية يوليو ديما انهم كينافسوا فيهم وكيخليوهم انهم فهمتيني يدخلوا فواحد فهمتيني فواحد الجدية، يدخلوا باش يتنافسوا ويديو الالقاب، ماشي يدخلوا باش نشاركوا. هذيك اللعبة ديال تدخلها باش تشارك وباش تدخل هذه ما دخلت ما تدخلش لينا لراسنا، وما غاديش نستافدوا حنايا لا كانت لا داروا شي حاجة ولا بغاو شي حاجة. داكشي علاش كتقول دابا حاليا فهمتيني بنادم فهمتيني اللي الهضرة راه ماشي حتى للناس المسؤولين، حتى اللي لتحت بغيناهم حاليا اللي كيلعب كره واللي كيدير شي رياضة يحاول انه يزيد يطورها اكثر فاكثر فهمتيني. لانك عندك واحد انت في واحد المدرسة، ولا كنتي في واحد الاكاديمية، ولا انت في واحد مقيد في واحد النادي، لانك مقيد في نادي ماشي كتلعب راسك ولا هادي نقولوا لك هاني، لا انت مقيد في واحد النادي ولا انت في واحد الاكاديمية فهمتيني. النادي بوحدو الاكاديمية بوحدها، لانك فهمتيني عندك واحد اطور كيدربوا فيك، و à part هاد الاطور عندك واحد l'objectif ديالك نتايا، ماشي تقول لا l'objectif ديالي انا باغي نلعب غير في ال première série، فاش نلعب première série نبقى نلعب ماتشات. titulaire، لعب ولا ما لعبش باش نتخلص على داك ال salaire. لا لا، خاصك تلعب تلعب، فهمتيني؟ دير في بالك عندك واحد. خذوا خوتي، ديما ديروا، خذوا قدوة ديالكم غير كريستيانو، خذوا قدوة ديالكم غير كريستيانو. كريستيانو دابا حاليا، واش حاليا دابا كريستيانو فاش كتشوفوه اخوتي كيلعب وكيدير شي حوايج اللي ما خاصهمش يداروا ما كيديرهمش. واش هذاك السيد هذاك، واش هاد الناس كاملين وهاد الالقاب كاملين اللي داهم ولا هاد الفرق كاملين اللي لعب فيهم وهاد ال budget اللي كيتخلص عليه، اللي كيدير عليه الملايين، الفلوس اللي كيتحط عليه، واش ها هكاك جا واحد كريستيانو عطيو ليه؟ لا، السيد راه كيتريني، السيد عنده واحد النظام غذائي، السيد عنده واحد النظام تدريبي، عنده واحد فهمتيني؟ حنا كاينين تبارك الله، كاينين عندنا حنا في العرب، كاينين في العرب، كاينين تبارك الله عندنا حنا في المغرب كاينين بزاف، كاينين بزاف دابا حاليا تبارك الله اللي تابتين المسيرة ديالهم وتابتين حاطين، فهمتيني، خدامين، كيترينيو، كيلعبوا titulaire، كيسجلوا. غير الامس تبارك الله يوسف النصيري اللي بهر، ما فهموا والو ما كانوا لاعبين. المهم امبارح سجل واحد الجول ولا في الاحلام، لان نتصور غادي معاه، غادي مكادري مع غادي مع défenseur وبقى غادي معاه، بقى غادي معاه حتى واحد اللحظة هو يدير ليه باق كتبقى تحوط مع دخل فيها. هاد السيد هذا، واش هاد السيد هذا تا هو ما كيترينيش؟ هاد السيد هذا كنا كنعيبوا عليه، هو فرق من رجليه، هادي. لا، السيد تبارك الله خدام كيتريني الحمد لله. دابا حاليا كان كيسمع انتقادات عنده في السعودية وهادي. شكون الهداف حاليا؟ هو الهداف، فهمتيني؟ حنا دابا حاليا هاد اللعابه، هاد les joueurs، بغينا، فهمتيني، توليو تعطيو واحد فاش تجيو المغرب. ما كرهناش وليو تجيو في المغرب، ماشي تجيو غير من العام لعام، ولا فاش تكون عندكم واحد l'occasion تجيو ليها وتجيو للمغرب. هاد اللعابه en général، فهمتيني، ما كرهتش انا نوليو نمشيو للمدارس، نمشيو للاكاديميات، ويمشيو حتى الفروق ولا يمشيو ليهم ولا يلعبوا فيهم. علاش؟ لانهم، فهمتيني، هاد الناس اللي كيمشيو هاد الفروق، هاد الناس اللي كيمشيو، فاش كيمشيو هاد الفروق راه كتعطيو واحد l'image للفرقه. حنا ما تمشيش دير لها اشهار، ديروا واحد سميتو، ماشي دير الاشهار الفرقة ولا تشهرها ولا هادي باش ما يجيوش داكشي داخل في les sponsors هادي. ولكن كاين واحد المساله انك فاش كتمشي لهاد الفرقة كتخدم فيها، كتمشي عندها، عندهم واحد القاعده، هاد la base ديال الفراقي كاملين راه هما المدرسه. شكون عندك مدرسه، تكون عندك واحد المدرسة كيلعبوا فيها، كيترينيو فيها، كتطلع فيها les joueurs ديالك، الا وعرف انك راه غادي في واحد المسيره، مسيره زوينة ومسيره الصراحة غادي ça va مزيان. ولكن انت اخويا في هذه المسيرة اللي غادي فيها، واش فهمتيني، واش كتنافس على الالقاب؟ عندك بحال فاش كانوا كيقولوا كتنافس على الالقاب، كتنافس على الالقاب ولا كتكبر في الفرقة ولا عندك تكون كيقولوا لك عندك واحد الاهداف. فاش كتجي تدرب شي فرقه تكون عندك واحد الاهداف، ولا الاهداف هما هاد المسائل هاد. المهم ما علينا، دابا حاليا لكم واحد exemple، وليد الركراكي فاش كان مع الفتح كان طلع فرقه باللعابه، فازوا بالالقاب. وجا الوداد، سي خدام كان في السلام مع المنتخب والفرقة في واحد الوقت، بقى كيقرا، قرا على التدريب وخدام. فاش جا الوداد حتى هو كذلك فاز معاها، فاز معاها، فاز معاها، فاز معاها. هادشي اللي بغينا حنايا. وهاد الكره كاملة الناس اللي كتنجح فيها، راه بغينا الانسان كامل يكون ناجح في جميع المجالات، جميع المجالات، جميع المجالات. ما كاينش تقول لي بحال دابا انا مثال كتقول هذا لا راه كيدير شي مجال اخر من غير الرياضه، الفن وهادي، كتقول راه ولا المسرح ولا التمثيل، حنا نقولوها المسرح ولا التمثيل ولا الفكاهه، تقول راه ما كيطربنيش، ما كيضحكنيش. السيد هو راه خدام كيدير واحد la base، الا ما شجعتيش حتى شجعو شجعو وشجعو علاش. وهذا التشجيع مزيان، هاد اللعيبة هاد النقطة ديال تشجع الواحد تزيد تعطيه، تشجعو شجع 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 تزيد. المهم مبروك علينا، مبروك علينا اخوانا. راه الصراحة الى حق الله لا نقول لكم، الى المغرب الصراحة غادي يشهد واحد التطور، واحد النمو كبير. وتحياتي لاي واحد سهران باش يخلي ينمي الصورة المغربية ويعطيها واحد الصورة زوينة، وكيخدم على هادشي، كيخدم على هادشي وكيخدم. تحياتي ليه وكاع اي واحد سهران في البلاد على باش يكون المغرب ديما زوين. وزوين شناهي معناتها؟ شناهي زوين؟ اقتصاديا، ثقافيا، رياضيا، فنيا، ثقافيا، فهمتيني، في جميع المجالات. المهم تحياتي ليه، وان شاء الله فهمتيني حنايا دابا حاليا المغرب ما كيدير هادشي الا وغادي نبقاو ديما كندويو لكم على هاد المسائل هادو، وكنحترمكم كاملين لانكم الناس اللي واقفين عليها وسهرانين على الرياضة المغربية، فهمتيني، كنحترمكم وتحياتي لكم. المهم شنو نقول لكم الصراحة، فهمتيني، فاش دار المغرب هادشي bonjour ديالي. السلام عليكم.